السلام عليكم، مبروك عواشركم وتحية وداديه لجميع الشعب الامة المغربيه. وكما شفتوا، مقابله ديال اليوم بحال بداية جديده، ال train ديال الوداد يلاه غ démarra، وان شاء الله هذا العام الصدارة كما تنقولوا. الاداء شوية مهم مقنع، ماشي جيد جدا ولكن مقنع. اللعابه خصهم يحطوا رجليهم من الارض، خدمة جديدة ان شاء الله. مدرب déjà كنعرفوه، لعب في البطولة ولعب في l'Afrique، ونتمنوا الخير ان شاء الله. اليوم كنشوفوا انتفاضة شوية ديال اللعابه، شفنا واحد الحس بعدا هجومي، contrairement الماتش الاخر اللي كانوا لاعبين la défense carrément. donc الحمد لله داك الشيء غادي وكيتقاد. ما نقدروش نحكموا على المدرب في الماتش الاول، mais ان شاء الله الخير جاي، ديما ديما وداد. كل اللاعب واحد ربحونا اليوم والمدربين، ديما وداد. هاد اللعابه طلقوا مورا الماتش ديال مورا ما مشى المدرب مهدي النفطي، وجبنا 3 points اليوم، وكنشكر اللعابه والمدرب، وديما وداد. راك شتي المقابلة كانت مرت في ظروف زوينه، يمكن ما كانوش تاقلموا مع المدرب اللي فات المهدي النفطي، يمكن كاين واحد شوية ال motivation من المدرب، وما نساوش المساعد ديالو عبد الله صابر اللي هو ولد الفريق واللي غادي يعرف كيفاش يكون واحد التجاوب ما بين اللعابه والمدرب. وكنهنئوا اللعابه كاملين على المقابلة اللي داروا اليوم، والجمهور، ما نساوش الجمهور اللي حفز اللاعبين باش ياخذوا 3 points. وشكرا وديما وداد. وداد.